طلاب، ان شاء الله باكر اكو سفره مدرسيه، وكل طالب لازم يجيب اكل وياه. زين استاذ، شنو الاكل اللي نجيبه ان شاء الله باكر بالسفره؟ عيني بكيفك، تريد تجيب اكل من المطعم، تريد تجيب اكل من بيتكم، بكيفك، المهم تجيب اكل وياك. تمام استاذ، ان شاء الله. يمه، باكر عندنا سفره مدرسيه، والله ما مصدق. اي عافيه يمه، لازم يسووا لكم سفرات مدرسيه، هم كلها بس دراسه. يمه، اريدك تسوي لنا اكل زين اخذه وياي للمدرسه، لان اصدقائي كلهم قالوا راح نجيب دجاج وكباب وسمك ومعلاق، يعني كل شيء راح يجيبون. يمه، اني هم صديقاتي راح يجيبون اكل كلش هواي، دجاج وسمك ومعلاق، فاني هم اريدك تسوي لي اكل زين. ما يخالف عيني، اسوي لكم اكل، بس هسه ترى ما اقدر، حيل تعبانه. باكر اقعد من الصبح اسوي لكم اكل وتاخذوه وياكم للمدرسه. يلا يمه قعدي، تاخرنا. يمتى تسوي لنا اكل زين؟ يمتى ناخذه للمدرسه؟ يدري يا يمه، ايش عندكم من 7 الصبح مقعديني؟ مو دوامكم ظهري؟ الساعه بال12 الظهر، ايش عندكم من هسه؟ يمه، ترى حكي احمد صحيح، تاخرنا. يمتى تسوي لنا اكل زين؟ يمتى ناخذ الاكل للمدرسه؟ ماشي، بس لا تلحون علي، هسه اقوم اسوي لكم اكل. ها يمه، كمل الغدا ان شاء الله؟ اي عيني، هذا الغدا مالكم كمل. يمه، شنو الاكله اللي بالجدريه؟ دولمه مو؟ لا عيني، مو دولمه، سويت لكم اكله تحبوها اكثر من الدولمه، سويت لكم مرقه شجر. لا يمه، ليش مسويت لنا مرقه شجر؟ اي مو تعرفيني يعني ما احب مرقه الشجر، يمتى حبينا مرقه الشجر؟ هسه شلون راح اكل مرقه الشجر قدام اصدقائي؟ والله استحي، كلهم جايبين دجاج وكباب ومعلاق وسمك. اقول لك احمد ربك، هاي نعمه، اكو عالم ما لاقيه تاكل خبز، تتبطر حضرتك. يما، اني هم ما احب مرقه الشجر، وصديقاتي كلهم اللي وياي هم يحبون مرقه الشجر، شلون راح اخذ مرقه الشجر قدامهم؟ هم كلهم جايبين دجاج وكباب ومعلاق. اقول لكم من الاخير، تريدون مرقه الشجر؟ ما تريدوها طبكم مرض، احنا ناكلها، ولا تاخذون اكل وياكم للمدرسه، عودوا اكلوا ويا اصدقائكم. اقول لك، انا عندي فكره، راح اروح على امي واعتذر من عندها واقول لها اني اسف وكنت اشاقه، وانا اصلا بالعكس اموت على مرقه الشجر وحيل احبها، وانت بهاي الاثناء شو تسوين؟ تروحين على جنطه امي تاخذين من عندها الفلوس بدون ما هي تدري، وراها ترجعين تعتذرين من امي حتى ما تشك بينا. متفقين؟ متفقين. والله يا احمد صراحه عندك افكار تخبل. اقول لك يما، اني اسف واعتذر، اصلا كل هذا اللي صار شقه، انا اصلا بالعكس اموت على مرقه الشجر وحيل احبها، فهذا كل اللي صار شقه. صراحة انا هم حسيت بيك جاية الشاقة، عادي يما عادي. اخذ من الجنطة بس هاي ال25؟ لا، اخذ الفلوس كلها، خل اخذ الفلوس كلها حتى صديقاتي يقولون شنو هاي البنية، ايش قد عندهم فلوس، شلون جايبه هالقد اكل. يما، انا هم اسفة واعتذر من عندك، ترى كنت الشاقة وياك مثل احمد، انا اصلا بالعكس هم احب مرقة الشجر واموت عليها. عادي بنيتي، لا تهتمين. يما، هسه رايحين اني واختي نجيب بطل مال بيبسي للسفره، ان شاء الله ما نتاخر، شويه ونرجع. ابني، عندكم فلوس تروحون تجيبون بيبسي لو انطيكم من عندي فلوس؟ اي يما، عندنا فلوس، انا عندي 1000 واختي هم عندها 1000. ماشي ابني، بس لا تتاخرون، ترى ما بقى لكم غير بالساعه وتروحون للدوام. لا يما، لا يظل بالك، ان شاء الله ما نتاخر. قلبي، شنو تطلبون اكل؟ عيني، اني رايد 3 كيلوات كباب وكيلو معلاق وكيلو تكه، واني رايده دجاجتين وكيلوين كباب وكيلو معلاق. تمام عيني، الحساب كله صار 65,000. اقول لك، انت ايش قد بوكتي فلوس من جنطة امي؟ اقصد ايش قد اخذتي فلوس من جنطة امي؟ والله يا اخوي اخذت فلوس كلش قليلة من جنطة امي، بس 70,000. هاك عيني، مو الحساب 65؟ هاي 70,000، حتى الباقي ما اريدك ترجع لي اياه. اقول لك احمد، هذا الاكل كله شلون راح نفوته للبيت؟ مو امي راح تشوفنا واحنا قلنا لها رايحين نشتري بيبسي، هسه ما تقول هذا الاكل منين جبتوه كله؟ يا معودة، انت ما تعرفين امي من النوع اللي ما تسال، هسه لو جايبين طلي للبيت هم راح تقول لك هذا الطلي منين. يلا امشي للبيت، تاخرنا. لك يلا فوت بسرعه قبل لا امي تشوف الاكل. اقول لك ابني، شنو هاي العلاليق اللي جايبها وياك؟ انت مو قلت راح اجيب بس بيبسي؟ يمه، هاي اللي بالعلاقة كتب. ها تمام ابني. يمه، هاي الكتب راح اخليها هنا، انا رايح البس الحذاء مال المدرسه، بس اريد تحميلي المرقه مال الشجر حتى اخذها واروح بوجهي للمدرسه. ماشي ابني، هسه راح احمي لك مرقه الشجر حتى تاخذها بوجهك للمدرسه. ولك احمد، تكذب على امك؟ شلون تقول بداخل العلاقة اكو كتب وطلع بيها اكل؟ ومنين جبتوا هذا الاكل كله؟ يما، صراحة صديقي خابر علي وقال لي: جايب اكل اليوم؟ قلت له: جايب مرقة شجر، وخطية يعرف بي اني ما احب مرقة الشجر، فراح خطية جاب لي اكل الي ولاختي. والله يا ابني هذا صديقك يبين خوش ولد، قل له امي تسلم عليك وتقول لك ربي يحفظك. بس احمد، ليش كذبت علي وقلت لي بداخل العلاقة اكو كتب؟ ليش ما قلت لي من البداية بداخل العلاقة اكو اكل؟ يما، قلت لك هاي العلاقة بيها كتب لان انت كنت مسويه مرقه شجر، وانا راح اجيب اكل، هسه انت تضوجين تقولين هذا ليش جاب اكل، مو انا مسوي اكل، فلهذا السبب قلت لك هاي العلاقة بيها كتب. لا عادي يا ابني، تعرف بي انا ما اهتم لهاي السوالف. المهم هاي مرقه الشجر راح ناكلها انا وابوك، ما راح ابقي لكم اي شيء، تعرفون بينا احنا نحب مرقه الشجر. ماشي وما لا تبقونا مرقه شجر، بالعافيه. هذا الاكل ما شاء الله كلش هواي، ولو انا اصلا حيل احب مرقه الشجر، بس شو اسوي، هذا الاكل كلش هواي. مع السلامة يما، احنا رايحين. ماشي ابني، الله وياك، تروحون وترجعون بالسلامة ان شاء الله. اقول لك الاكل راح اخليه هنا حتى اوقف تاكسي، تمام؟ لعد انا هم راح اخلي الاكل مالتي هنا لان ايدي تعبت. شلون اكل يخبل، فوقها بعده حار، خل ابوقه قبل لا ينتبهون علي. لك احمد الحق، هذا باقي الاكل مالتنا. ولك حيوان، تعال جيب الاكل مالنا. هاي شلون شغله، باقي الاكل مالنا؟ لو باقين على مرقه الشجر مو احسن؟ ها طلاب، منو جايب اكل اليوم وياه؟ والله يا استاذ انا جبت اكل وجبت حيل هواي، بس اجى شخص باقي الاكل مالتي. وانت الثانيه، وين الاكل مالتك؟ والله استاذ اني هم باقي الاكل مالتي مثل اخويا احمد. عادي عيني، لا تهتمون، واذا باقي الاكل مالكم هسه عود تاكلون ويا الطلاب، خطيه الطلاب جايبين اكل حيل هواي، عود اكلوا وياهم. اقول لك، هسه تتوقعين ذول الطلاب يقبلون ناكل وياهم؟ والله ما ادري، اسالهم بلكت يقبلون ناكل وياهم. اقول لك عيوني، تقبل ناكل وياك؟ لان الاكل مالتنا مباق. لا والله اعذرني، هاي الجدريه مال دولمه تكفيني بس اني، ما اقدر اخليك تاكل وياي. شفتوا شلون طلابنا فقر؟ احسن شي نهرب من المدرسة ونروح للبيت نجيب مرقه شجر، بس ادعينا بقت مرقه شجر لو لا، بس لا خلصوها امي وابويا. يلا خوش فكره، خلينا نهرب من المدرسة. اقول لك يما، الله يخليك، بقت مرقه شجر لو لا؟ لا والله يما، ما بقت اي مرقه شجر، قلت لك راح ناكلها انا وابوك وما راح نبقي من عندها اي شيء لان نحبها. بس انتم شو تسوون بمرقه الشجر؟ صديقك مو اشترى لكم اكل كلش هواي؟ وش عندكم هسه طالعين من المدرسة وجايين للبيت؟ يما، مو الاكل مالنا مباق، وانا اعرف ليش مباق الاكل مالنا، لين قلت لاختي روحي بوقي من الجنطه مال ام فلوس حتى نروح نشتري بيها هذا الاكل اللي مباق، لان نستحي ناخذ مرقه الشجر للمدرسة. ادري انا بخلفه حراميه، ما تستحون تبوقون امكم؟ مو عيب عليكم؟ يما هسه انا اسف واعتذر، بس سوي لنا مرقه شجر، والله راضين بمرقه الشجر لين متنا من الجوع، قاعدين هناك يم اصدقائنا جايبين كباب ودجاج ما حد يقبل ينطينا. هسه من عيوني، شلون راح انطيك اكله تخبل بحيث الا خليك تتباهى بيها قدام اصدقائك. هاي الصمونتين صار لها شهر يمي بحيث الا يابسه، هاك اكلها قدام اصدقائك حتى بعد ما تتبطر عن النعمة يا حيوان.